السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنصح فيه ليكزارسيس اللي درنا اليوم وغنحاول نطرق لي زيغور اللي كنديرو. دونك ليكزارسيس 1 لا كيسيون 1 كالكولي لي بويسونس سويفونت. كالكولي يعني ملي كيقول لك كالكولي خصك تحسب في الاخر، مثلا 100 120 12 خصنا نحسبو. اذا هنايا لا كيسيون 1 غير اللي يرضي عليكم راه ليغور اللي كيدار بزاف هو انا ملي كدير ليا مثلا 2 على بويسونس 2 ولا مثلا 3 على بويسونس 2 كديروا فيها 3 فوا 2. نخدموا عقلنا شويه ونقولوا علاش مثلا الا كانوا هادو بحال بحال، الا كانوا راه بحال بحال علاش غنخدموا كاع حنا هادشي، علاش غندخلوا حنا هادشي في الماط، نخليو 3 فوا 2. علاش غنديروا 3 على بويسونس 2 نعلقوا داك الودن هذاك؟ هنا كنفكر بلي راه ما يمكنش يكونوا بحال بحال، اذا راه ديجا مختلفين. هادي 3 فوا 2 وهادي كتعطينا 3 فوا 3، دونك اون ملتيبلي لو نومبر باغ لوي ميم، يعني كنضربوه في راسو ماشي كيتضرب في جوج ولا. دونك هنا نردو البال لهاد الامور هادو. 2 على بويسونس 3، دونك اون ملتيبلي 2 باغ لوي ميم 3 فوا 2 فوا 2 فوا 2. وكاين كاع اللي كيدير هادشي، كيدير 2 فوا 2 فوا 2 في الاخر كيدير فيها 6، يعني بحال نيتي الا دار عاوتاني 2 فوا 3 راه 6 هي 2 بلس 2 بلس 2، يعني ملي كيكون زائد جوج زائد جوج زائد جوج. اما الا عندي 2 فوا 2 راه 2 فوا 2 كتعطيني 4، 4 فوا 2 هي 8 صحاب الديسير ايكالا 8. 4 à la puissance 2 la même chose, donc 4 fois 4 2 fois. J'ai هنا 2 4 fois 4 c'est 16, c'est pas 8. 5 à la puissance 3 égale à 5. Je multiplie 5 par lui-même 3 fois. 5 fois 5 fois 5. 5 fois 5 راه ديما لي بويسونس كيعطينا واحد اعداد كبار، كيعطيناش ديك 5 فوا 5 فوا 5 دير فيها 15 ولا 5 فوا 5 25 25 فوا 5 625. اوكي 125 موان 7 على بويسونس 2. علاش دخلت لكم هادي موان 7 على بويسونس 2؟ عطينا موان 7 fois moins 7. Donc je multiplie moins 7 par lui-même 2 fois. Moins c'est plus. 7 fois 7 c'est 49. Donc toujours ملي كيكون عندنا moins fois moins كيموتوا مصيبة مع مصيبة كيموتوا بجوج. هنا l'ennemi de mon ennemi c'est mon ami كيعطينا بليس. ملي كيتلاقى موان مع بليس كيغلبوا الموان كيعطينا في الاخر موان. 3 à la puissance 4. 3 à la puissance 4, c'est 3 fois 3 fois 3 fois 3. 3 fois 3, c'est 9. Fois 3, c'est 27. Fois 3, c'est 81. La question 2. La question 2, elle est différente de la question 1. ماشي عارفين حيت ما قالوش لينا دابا كالكولي. شنو قالوا لينا؟ قال لك écrire ce forme d'une puissance، يعني في الاخر في الريزولطا ما يخرجش لك مثلا كتخرج لك مثلا 4 على بويسونس 2 تخرج لك 3 على بويسونس 15. هذه هي لا بويسونس، يعني بلا باز و ليكسبوزون. كنقولوا هنا ملي كنقولوا 3 نقدر نقولها 3 على بويسونس 2، نقدروا نقولوا 3 اكسبوزون 2، يعني جوج سميات عندهم نفس المعنى. دونك لا كيسيون 2 اشنو عندي؟ 6 fois 6 à la puissance 2 fois 6 à la puissance 3. هنا كنبدا نطبق لي بروبريتي. لا بروبريتي اشنا هي؟ اشنو هما لي بروبريتي عندكم نتوما في بروميير ايكوليج؟ عندكم a à la puissance n fois a à la puissance m. راه تكونوا شفتوهم في لي فيديو كيكون عندنا a n plus m. الا عندي لا ميم باز كنحتفظ اللي بحال بحال كنحتفظ به. عندي لا ميم باز كنجمعها له. عندي ما عنديش لا ميم باز، عندي لو ميم اكسبوزون، يعني هنا هذا بحال هذا برودوي كنديرو برودوي ا فوا بي هي ا بي، وكنحتفظ بالاكسبوزون ما كنديرش ان بلس ان ولا كتكون عندي ا دو اكسبوزون على بويسونس ان على بويسونس ام كنديرو ا ان فوا ام، يعني هذه كنديرو فيها بلس هذه كنديرو فيها فوا. هنا عندي لا ميم باز 6
Donc je garde 6 et j'ajoute 2 et 3. كنجمع 2 plus 3 égale à 6 à la puissance 5. كنخليها هكا، هذه هي لا بويسونس. كون قالوا لينا كالكولي بحال لا كيسيون 1 غنمشي ندير 6 فوا 6 فوا 6، ولكن غالبا ملي كيكونوا لي غرون نومبر ما كيتحسبش، ما كنضربوش معاه. 6 à la puissance 5. 5 à la puissance 4. دونك هذيك الثانيه راه بحال الاولى بلا ما نديرها. غنمشي لا troisième 3 à la puissance 5 tous à la puissance 2. اش قلنا كنديرو هذه هي هذه. Donc je garde 3 et je multiplie 5 par 2 égale à 3 à la puissance 10. Le 3 exposant 10. غنمشي la quatrième. Donc la quatrième ما عندناش شكون اللي عندنا بحال عندنا 2 fois 2 à la puissance 3 fois 4 à la puissance fois 4 à la puissance 3. عندنا le même exposant. هذاك اللي عندي le même كنخليه، ما كنديرش هنا 3 plus 3، عندي le même exposant كنحتفظ به وكندير 2 fois 4 égale à 8 à la puissance 3 ou bien 8 exposant 3. Moins 7 à la puissance 3 fois moins 7 à la puissance 3. هنا عندي le même كيتجمعوا ليا جوج. ملي كيكون عندي هانتوما دابا غندير لكم دو ميثود، يعني كل اليف شنو غادي يدير؟ غيدير moins 7 à la puissance 3 fois moins 7 à la puissance 3. هنا الاليف شنو هي لا كيسيون اللي غطرح دابا انت في راسك؟ عندي لا باز بحال بحال وعندي ليكسبوزون بحال بحال. Est-ce que je vais appliquer la propriété 1 ou bien la propriété 2؟ اشنو غنطبق؟ هادشي اللي كيبرسك دابا في راسك، اللي طبقتيها صحيحه. مادام انك تحترم الخاصيه الاولى استعملتيها مزيان، احترمتي الخاصيه الثانيه واستعملتيها مزيان. هنا كاين لي ليف اللي غادي يخليه هنا موان 7 وغايدير 3 بلس 3 ايكال موان 7 اكسبوزون 6. هذا صحيح. كاين لي ليف اللي غيخلي، غنعاود نكتب هادي moins 7 à la puissance 3 fois moins 7 exposant 3. كاين اللي غيقول راه عندي هادو بحال بحال، جو غارد غيطبق هاد لا بروبريتي هادي 3 وغيدير moins 7 fois moins 7 égale à 49 exposant 3. كاين اللي غيقول لك عاوتاني هادي ماشي هادي، نورمالمون خصها تعطينا لو ميم ريزولطا، ولكن واحد القضيه اللي خصك تزيدها هنا هو هاد الموا هذا، حيت ليكسبوزون 6 كيتحيد الموا. علاش؟ حيت ملي كنقولوا هادشي كله غتلقاوه في الفيديوهات، ملي كنقولوا موان 2 موان 7 على بويسونس 2 هي موان 7 فوا موان 7. قرينا في السيمانه اللي دازت لو سين، كيفاش كنحدد لو سين ديال واحد ليكسبرسيون بلا ما نحسبها. كنحسب لو نومبر ديال لي موان، الا كان ان بيغ راه كيكون نيجاتيف، كان بيغ كيكون بوزيتيف، الا كان عدد ديال لي ناقص عدد زوجي كيكون زائد، حيت ديما ناقص كيموت مع ناقص، كل واحد كيموت مع واحد. الا كان العدد فردي راه كيبقى لنا ناقص. دونك موان 7 فوا موان 7 غتعطينا بليس. الا درت موان 7 على بويسونس 3 غتكون عندي موان 7 فوا موان 7 فوا موان 7، كيكون عندي 3 موان، يعني غيبقى هي واحد، غتكون نيجاتيف. اذا ديما الا كان لو نومبر هاد ليكسبوزون ان بير كيشط لك واحد ناقص في الاخر. الا كان هذا بير، شنو هو بير؟ جوج 4 6 8 0 10 هادو كلهم سو سون دي نومبر بير. غنشوف دابا هنا عندي ليكسبوزون بير، يعني غيمشي هاد موان، غيبقى لنا 7 على بويسونس 6. الا مشيتي لا كالكولاتريس ديالك دابا حسبتي 7 على بويسونس 6 وحسبتي 49 على بويسونس 3 غيعطيوك لو ميم ريزولطا. دونك هادو بجوجهم صحاح، اللي درتيها راه صحيحه. La question 6 à la puissance 0 fois 3 à la puissance 2. هنا كاين اللي ملي كيقول لك ما عرفتش نحسبها، انا ما عنديش حتى وحده من هادو، ما كايناش هنا، يعني ما عندهمش لا ميم باز، ما كايناش، وحتى ليكسبوزون ماشي بحال بحال. ملي ما كيكونش عندي هادشي كنحسب كل وحده بوحدها. 6 à la puissance 0 شنو هي؟ هي 1 نيمبورط كاين نومبر من غير زيرو، الا كان ليكسبوزون ديالو زيرو غادي يكون زيرو. ومازال كون كنتو في دوزيام اني ولا تخوازيام اني غنعطيكم لا ديمونستراسيون علاش كيعطينا زيرو.
ولكن نتوما دابا النيفو ديالكم مازال ما كيسمحش بهذا الشيء. 6 على بويسونس 0 يعني اي نومبر من غير 0 الا كان لا بويسونس ديالو 0 كيعطينا 0 فوا 3 على بويسونس 2 و 3 على بويسونس 2 هي 3 على بويسونس 2 فوا 1 كتبقى هي هذيك. اذا كنخليها 3 على بويسونس 2 ما قالوش ليا كالكولي باش نحسبها، غنخليها هكا غير الله يرضي عليكم. يعني دابا ملي كنقولوا البروبريتي هادوك لي بروبريتي هو لو بلان باش كنخدم. يعني داك اللي كيبني ولا داك سميتو كيكون عنده واحد لو بلان كيخدم به. الا حيتي داك لو بلان ما يمكنش يخدم لك الخدمه. لا ميم شوز بالنسبه لنا حنايا. انا ما يمكنش ليا مثلا غير تعطيني دابا مثلا هذه تبدلها ليا، تعطيني 6 على بويسونس 2 بلس 6 على بويسونس 3. راه كاين دي زيلاف اللي عندهم بحال هادي واخا تعطيه بلس ولا راه حنا هنا فوا ما عنديش هنا بلس باش نقولوا راه غنحط 6 لا عندي بلس. اشنو غندير في هاد الحاله هادي؟ ما عنديش لي بروبريتي باش نخدم. اذا كل وحده غنحسبها بوحدها. مادام انني عارف نحسب 6 على بويسونس 2 غنحسب 6 على بويسونس 2 بوحدها غتعطيني 36. 6 فوا 6 هي 36 بلس 6 على بويسونس 3 هي 6 فوا 6 36. 36 فوا 6 غتعطينا واقيلا 216 الا ما غلطت في شي حاجه. 216 بلس 36 هي 240 252. وكنحسب بالطريقه العاديه حيت انا كنعرف نحسب هذه، ولكن باش نطبق شي بروبريتي هنا ما يمكنش ليا نطبقها. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو وحاولوا تشوفوه مزيان باش ما نعاودوش نغلطوا عاوتاني غدا نفس الاخطاء.